اخوان، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون الصحة؟ عساكم بخير. وصول وجبة جديدة من مسدسات الديفل بز امام اصدقائي. هذا المسدس ابو الضمان، مثل ما تعرفون هذيك البضاعة وزعناها كل اخواننا بالمحافظات وببغداد، كل الصباغين، وحتى ودينا منهن خارج العراق. مثل ما تعرفون اخوان، انا هذا المسدس انطي بيه ضمان سنة كاملة. هذا وصل يجيك وصل باسمي، ضمان سنة. تمام اصدقائي، هذا المسدس غنى عن التعريف، يعني شارح لكم عليه اني، بس لازم اكد لكم المعلومات. طبعا هاي القطع حصريا تلاقيها عندي، اي واحد ما يقدر يجيب هذا المسدس الدبل بز المختوم ابو الضمان سنة. اني انطي ضمان سنة. شوفوا شلون مكتوب made in UK، انتاج 24، فشي راقي، رشته حلوة وعريضة 50 سنتيم حقيقي. تمام اصدقائي، هاي القطع اي واحد ما يقدر يجيبها. ليش؟ لان انا عندي عقد ويا الشركة. تمام اصدقائي، واي واحد يريد منه الجملة على باب الله، انا بخدمته، يتواصل وياي على رقمي بالواتساب او يتواصل وياي على الخاص ونحكي بكل التفاصيل. تمام اصدقائي، هنا عندنا clear 1 لتر مع المصلب، clear واضح وشفاف، خالي من الصفرة، خالي من الصفرة، شرط سعره حلو ومناسب. تمام اصدقائي، عندنا هاي الرندة المتحركة، كاغد جام مالتها هم متوفر. شوف شلون تقويستها قوية، شوف اصابعي شلون طلعت، تقويستها كلش قوية. تمام اخوان، عندنا هذا ال DV 1 همينا. طب عندنا طبعا هذا مبيوع، وعندنا ال DV 1 ان شاء الله بالطريق. هذا هم فد شي راقي، ابرته مختومة، تاجه 24، الوجه ماله مختوم، فد شي راقي غنى عن التعريف. وعندنا هاي كذلك اليدة، اي واحد يريد من عندها انا بخدمته، عندي من عندها. شوف هسه ليش تفتح تفتح العلبة وتتدمر منها وتخلي تيب وهاي الاشياء، هاي راح تخلصك. شوف هسه هاي شنو؟ هاي ابيض صدفي. شوف شلون ابيض صدفي هو يخبل. شوف الشذرة خشنة. وهذا ال binder، شوف انت شنو اكثر شيء تستهلك، تقدر تشتري من عنده مثلا ابيض، اسود، حتى clear تقدر، او ترهم على اي دبة، يعني ماكو اي اشكال، اي دبة فارغة تقدر تستعملها، وسعرها حلو ومناسب. تمام، صناعة حلوة كلش راقية، وعندي 4 لتر ان شاء الله بالطريق. تمام اصدقائي، عندنا هنا clear coat HS، عندنا مصلب 2K، عندنا thinner، عندنا هاي كمامة. تمام، عندنا بعض المنتجات، عندنا هاي طاسة شفافة، هاي تحويلة مال 5000، 5500، هاي مال ديفل بس. عندنا طاسات داخلية مال هاي الطاسة الشفافة هم بيناته. تمام اصدقائي، وعندنا هاي مال صوندة الأصلية ألمانية، شرط Germany، يعني هاي أنا شخصيا مستعملها فد 3 سنوات، هاك فد شي راقي. تمام.